بابا رانيا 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 راح اخذ المستشفى. اجي وياك، جيب عباتي عباتي امشي. ذني سبحيهن هاي، شوف هاي الخايسة، شوف ذني. استغفر الله، روح كاظم، روح روح الله وياك. كافي، وانت جيبي جيبي المصرف. سويت لها، احكي انت قولي لي سويتي شلون البنية دعمت، بس احكي لي قولي لي وانت قلبي ناعم. والله توتة دمعتها، والله ما انا بوجهي يما كاظم بنيتي تقول لي ايش بيه غير يقول لي امشي اقعد واقول لك امشي. هلا نحبكم هواي، نموت عليكم، سوي like واشترك بالقناة وفعل زر الجرس وكمل الفيديو للنهاية. اقول لك انطيني. ها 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 بابا تعالي ادبسك، تعالي امشي، تعالي جيبيها، جي هاك بابا حبيبتي، تعالي هنا، تعالي قعدي. ايش بيك ويا اختك؟ ادبسزيات. يلا امشي ولي، يلا يلا امشي لموك، يلا يلا امشي، امشي انتي، يلا لموك. تعالي قعدي حبيبتي، تعالي. شلون ادبسزيات ولسان. لا تبكين حبيبتي بابا. اقول لك استغفر الله، شكو؟ اقول لك ماما شنو بابا يفرق بيناتنا، حبرانا يكفر من عندنا واخذ اللعبة ومن عندنا ضربنا وقال روحوا لامكم. وشنو هسه احنا شو نسوي؟ تغارب نلعب، ليش يفرق بيناتنا؟ احنا مو راح نقوم، مو راح نقوم نكره اختنا من ورا. كافي ماما، يلا كافي. يكرهنا او يحب اختنا. لا لا تحجون هيجي، ما لكم دخل بهذا الحكي، عيب. يحبكم ابوكم ويريدكم، بالعكس بس انتم غير تاخذون اخذتوا اللعبة مال اختكم، يلا دي روحوا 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 حبوا جوا. روحوا حبوا جوا. اذا حبنا ليش لا عاد يحب رانيا؟ يدللها. بس بس بس. يلا روحوا طبوا جوا. أنا هذا الرجال راح يخبرني بهاي تصرفاته، يعني ما أعرف شلون راح أتفض وياه ما أدري. تعالي بابا تعالي تعالي حبيبتي قعدي هنا. اللي ولا لا تلعبين يمي. اي بابا. وحوش يعورنك، مو تقول جهال. شوف هاي اللعبة قد حلوة. هذا مو نصيحة. ها عيني ها. يعني أنت لا تروح هاي السوالف. يا سوالف. يعني هذا عمك ويا البنات لا تفرق بينهم. هاي مثلك هذيك هم بنات. ما يصير. أعرف تحبها هاي ومدللها زيادة. هذيك هم بناتك لا تحسسني بهذا الشيء، ترى بعدين راح تندم على سالفة كلش كبيرة. ايش بيك عقلك؟ شنو افرق هنا؟ هاي بنت وذنيتش بناتي، ما عندي لا تفرقه ولا شيء، بس كل ما هنالك هاي فقيرة وذنيتش وكحاتي كتلن بيها ياخذن لعباتي. ايش بيك انت؟ ما لك دخل، هن ببيناتي يتعاركن يصارخن، هن خواتي بيناتي، ما عليك، لا من هسه تسوي هاي الحركات، شوفها فقيرة مو فقيرة، هي تعرف شلون تلعب وياها، هي غير اختها. انت دم تشبي وما عليك ولا تخليني افرك حلقك فارك، روح ربي بناتك وانشبي ما عليك. يلا قومي مني قومي. بك الحكي ما عقبه. قومي. بابا شوف هاي. تعال نلعب هيك. تعال نسوي هاي اوقفه اوقفه هاي. تعال هنا. يلا. سي سي سي. لا هيك بابا هيك. لا هيك. حبيبتي دير بالك عليهن، ومو كل ساعة تطلعين مخابرتني كاظم اريد اطلع اجيب مسواك، كاظم رايحة للخياط، ما تطلعين. يلا ماشي ما اطلع. لا تعوفينهن وحدهن. وين اعوفهن؟ دير بالك على رانيا. هاك بابا هاك، هاي مصرف لك، يلا راح اروح، ماشي؟ يلا طبوا جوا، دير بالك مو تطلعين بالشارع حبيبتي، يلا دير بالكم انتم. ذني سبحيهن هاي، شوف هاي الخايسة، شوف ذني. استغفر الله، روح كاظم، روح روح الله وياك. كافي، وانت جيبي جيبي المصرف، لا الك ولا الهن، وكافي عاد، انا ايش قلت لكم؟ يلا امشي روح طبوا جوا. شلون مصيبة هاي؟ اقول له لا تسوي هيك يسوي هيك، شلون الطابة ويا هذا الرجال ما ادري، ما تفض. ماما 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 اعطيني الفلوس اللي بابا اعطاني اياها 500 اعطاني اياها. باعد اقول لك 500 ماكو، مثل بابا ما انطى بس لك مصرف وخواتك ما انطى، ها هي خلاص عقاب لك ال 500 ما تاخذيها حالك حال خواتك، وبطل تسوين هاي الحركات قدام خواتك، هذني خواتك ويحبنك وانت هم لازم تحبيهم، لازم ما تسوين هاي السوالف مالتك، عيب، هن مو غريبات عليك، هن خواتك لو مو خواتك. بابا يحن لين حلوة. ها لين حلوة، باع الظاهر انت ما يفيد بيك الحكي، زين امشي روحي هناك ولي، لا هسه صدق اجنزك من الكتل، امشي يلا، ما عندي اني وبابا. شنو ماما؟ ما عليك ما عليك. مو حلوات. مالكم دخل مالكم دخل، كلكم يحبكم بابا، بس هي هاي انا اقول لكم شوية مدللها زيادة، لان تعرفون ليش؟ هي شوية لسان ويا ابوها، بس كلكم يحبكم انتم كلكم بناتي. يلا كافي بدون بكي، يلا روحوا لعبوا، خلونا نشوف البطالة ترسل الثلاجة فارغة ما بيها مي. ماما نلعب ما نخليها. روحوا لا ترسل البطالة ذني، ولا بطل ما مبقيني بالثلاجه ولا بطل، يعني ما اعرف ذني البنات راح يخبلني. ماما قومي يلا نريد نلعب، قومي. ماما ما تقبل نلعب شيء. قومي يلا قومي. هي بابا بابا شفتي بعينك ما يخلونا نلعب وياها. وليك شنو انت هاي ادبسز؟ امشي يلا ولي امشي، امشي لامك، امشي امشي ادبسز، امشي امشي ولي امشي. اجي من الشغل القى طلايبهن. حبيبتي شبيهن وياك؟ بابا لما انا اريد اقعد من مرجوحة يدفرني وياخذني من هنا، ما يخليني نلعب وياهن. خلي ولن عساهن لا صارن قبر لفهن. امشي بابا امشي. تعال تعال اقول لك كاظمي هاي من قالت للبنات اتلقاهن بكلمه حلوة. لا اله الا الله. بس انت البنية هاي تحضن ذني مو بناتك. هسه نقول لك هاي تصرفات لا تسويها. مريم مالي خلقك لا انت ولا بناتك، وجاي تعبان والشمس حرقتنا حرق، امشي سوي لي زقنبوت وانت لا ارقع كان بالقاع، افتهمت ولا لا تظلن تكبر بكن. امشي نمشي نروح اللعبة. ووجع الوجع، تمشي امشي. ايه ما ايه. امشي دبسز. يلا بابا طلع لعبه برا. لعبه ويا خواتك بدون مشاكل. شو مسوي لهن؟ ما تقول لي شو مسوي لهن؟ عمي انت هاي اقول لك التصرفات لا تسويها وياهن عمي. شو مسوي لهن؟ البنات راح يصير كراهية بيناتهم. طب هم الف مرض، دمشي ولا امشي امشي سوي لي غدا امشي. هاي طب هن امشي. طب هن الف مرض، هاي ما عندها غير بس هاي الحكاية. اقول لك رقيه بابا يحب راني اكثر من عندي، شوفيني من بضاعة ويقوم يطلع وهي تموت ويساوي. يابا الغدا وينك؟ صار له ساعة ما صار زقنبوت. شكو لك؟ تعال. ها بابا. رانيا اندعمت، رانيا بابا. يما كاظم الحقني بنتي، يما فدوة. يما كاظم. يما بنيتي. بابا رانيا. رانيا. كاظم كاظم فدوة. راح اخذ المستشفى. اجي وياك، جيب عباتي عباتي يمشي. يما راسه راح ينفجر. هسه صار بالبنية. سويته. وجه احكي سويت لها. احكي انت قولي لي سويتي شلون البنية اندعمت؟ بس احكي لي قولي لي وانت قلبي ناعم بنتي. والله توتي بعدها والله انت وانت شو مسويه؟ وانت شو مسويه من بلوه؟ تدفعين اختك. الجميع بابا اكثر من عندنا. هذا حلقك مو سمعه، هذا حلقك مو سمعه، راح يذبحكم اليوم، راح يذبحكم والبنية اذا بيها شيء، تعرفون شو اسوي بيكن؟ اعجبكن العافية. وين صار؟ والله ما ادري صار من بنتي. راح والله. ما يجاوب. يما سوده بوجهي، يما كاظم بنيتي تقول لي شبيها غريب. امشي اقعد واقول لك امشي، دير بالك دير بالك حبيبتي رانيا دير بالك. يما يما كاظم غير يحكي لي، ايش قال لك الدكتور؟ تقول لي مو قلبي نار. قال بيها فطر بالجمجمه. يما عسل عسل. لان هن الضرباتها مو؟ هن اللي شامراتها، اليوم اذبحن والله اليوم اجنسهن جنازه. كاظم ها ومرض. الله يخليك رجاء لا تذبحن ولا يذبحنك، هذا الشيء انت سببه كاظم، راح تقول لي شو اني سببه؟ سببه. انت سببه كاظم، انت اللي ولدت الغيرة بين البنات، انت ظليت تفرق بيناتي، هذنيكه بناتك وهاي هم بنتك، ومثل ما تحب هاي لازم تحب ذنيكه وتعطي الحب الهن والاهتمام وكل حب اللي بقلبك بداخلك، بس الرانيه تعطيه الهن هماتين، ما يصير كاظم، خليت البنات يحسن بغيره، قامن يغارن من اختهن، باع وين وصلت النتيجة؟ وصلت النتيجة ان هن دفعن اختهن، رادن يموتنها وصلنها للموت، على مود تحبهن وتهتم بيهن، ما يصير كاظم، بنتي كان راحت مني دقيقة، كله بسببك، كل هذا الشيء بسببك، ما يصير هسه تروح تحكي وياهن، شو تريد تسوي؟ تقتلهن تضربهن ما يفيد، خلاص خلي عقلك براسك وانتبه شوية لبناتك، ومثل ما تحب هاي حب ذنيكه، مثل ما داري هاي داري ذنيكه، هذني بناتك كاظم حرام عليك، ما يصير هيك يا عيني. هلا. نحبكم هواي، نموت عليكم. سوي like واشترك بالقناة وفعل زر الجرس وكمل الفيديو للنهاية. حبايب الغالين نحبكم ونموت عليكم، ان شاء الله وصلت رسالتنا بوضوح ونالت رضاكم. نسخوا الرابط وشاركوه للجميع. وحبايبي شوية نصيحة، اهتموا باطفالكم، لا تفرقون بيناتهم، لا تحسسوهم انه ناس اعز من ناس، هذا الشيء يولد عندهم طاقة سلبية وغيره، يولد عندهم كراهية بالمستقبل. لذلك اهتموا بيهم ببعض وحسسوهم انه هم كلهم نفس الحب والحنان، خلي يحبون، علموهم على المحبة، لا تولدون عندهم بداخلهم كراهية وناس تكره ناس. ان شاء الله وصلت رسالتنا ومحبتنا لكم. like واشترك بالقناة وفعل زر الجرس، ويوميا ننشر لكم الساعة 2 الظهر. Bye bye.